هذا ب20,000. شنو سعره؟ 25. هاي ب25. شلون سعره؟ 20. هاي ب20,000. شو اسمه هذا؟ اسباني. اسباني؟ تجربة. هذا عشرة بس لازم هذا بكيف؟ نفس السعر. 75؟ لا نفس السعر. اي 75. ايه. ليش بعد؟ 20. ب20. انا عبالي 75. ب20,000 الواحد هذا. هاي 25؟ يابا هذا 25. وهذني؟ هذا الواحد ب20. تك ب75. اسمه واين دوت. وعديش حلو احلى من الدجاج. هذا البيش هذا ب 80 استاذ. هذا تركي هذا. هذا 6 ب150. هذا بيت. هذا ب10 وهذا ب15. 10 هذا. هذا سعره ب15. هذا وز الوحدة ب50. هذني كلهن ب70. 1 2 3 4 5 6 7. 7 دجاجات ب70,000. هذني ب30,000. وهذا 30. هم ب30. اثنيناتهم؟ هذا زوج ب30. هذا ب30. هذا الزوج ب30. لا هذا الواحد ب30,000. هاي الدجاجة. هذاني 175. 75 لو 175 واحد؟ لا دجاجتين وديك. هاي دجاجتين وديك 175. اللي هاي الكبشه زينات ذني من هناك. هذين الصغار. ها؟ صغار. صغار ب 40 ثلاثة. هذين صغار ب 40 ثلاثة. عظم هن بناتهم. هذين صغارهن. صغارهن. 75 هذا. هذا تمثل. تمثل. تمثل بلجيكي هذا بسام، هذا بيض. هذا البيض مالتنا وياه. ليش حجي؟ واحد 25. هاي واحد 25. هذا 35. 150 150 ساعة والله. هذا ب20، هذا ب15. 80,000. اثنيناتهم بيش 80,000. ديك ودجاجة. هذين ثلاثة ب25. هاي ب15,000. هذاني ب50,000. هاي واحد ب40,000. هذا نبيش هذا نبي 30,000. هذا ديك ب100. هذا الزوج ب200. عبيس يا جالد. صغار 125. هذول 104. هذا 20,000. اسباني مو؟ اسباني. بنت بس طلع صوتي. لا ما طلع.